Bonsoir mes amis. Aujourd'hui, on va expliquer les coordonnées cylindriques. إذا هاد لابارتي هي لابارتي اللي كتعطى بزاف في ليكزامان. إذا نحاولوا نتابعوا معايا إن شاء الله باش تفهموا هاد لابارتي هادي. بالنسبة لي كوردوني سيلندريك كما شرحنا في الدرس السابق على كارتيزيان، هي واحد لا باز ريفيرونسيال اللي كنهضروا عليها ملي كيتحرك فيها واحد البوان ماتيريال. يعني بحال اللي اعتبرنا انه عندي واحد سيلندر هو العالم ديال ديك البوان ماتيريال، تقدر تحرك هنا، تقدر تحرك هنا، تقدر تحرك هكا، تحرك. المهم باختصار كيتحرك في حدود واحد ليسباس اللي هو سيلندريك. دونك هاد ليسباس لي سيلندريك الروبير ديالو سيكون مختلف على الروبير اللي مولفينو حنا روبير كارتيزيان اللي هو روبير ابسولي. واش مفهوم؟ إذا الآن باش نشرحوا هاد روبير كارتيزيان، تو دابور اون فا كومونسي بار روبير كارتيزيان. كتذكروا جيدا ان روبير كارتيزيان لي كوردوني ديالو هما اكس واي زد. اذا هادو لي كوردوني. اما لا باز ديالو اللي هما لي فيكتور انيتير هو اي جي اي كا. دونك شاك روبير عنده لي كوردوني وعنده لي فيكتور انيتير ديالو. دابا حنا غنحاولوا نتعرفوا على لي كوردوني سيلندريك اي اوسي لا باز سيلندريك، سيتادير لي فيكتور انيتير اللي كنخدموا بها في لا باز سيلندريك. الوغ اون فا برون بوين كيلكونك ام، وهاد البوين ام غنحاولوا نشوفوا كيفاش دايره وكيفاش غادي ندوزو منها، كيفاش غادي نروبيريوها في السيلندر. الوغ هنا لا ميم شوز اون فا فير بروجيكسيون في هاد لو بلون اللي في التحت. نعتبروا مثلا هذه نسميوها بوتيت ام و بيان ام بريم ماجيسكيل. في هذه الحاله هذه هي لا بروجيكسيون ديالو، وهنا هذه نسميوه او. مزيان. اذا في الروبير سيلندريك هاد لا ديستونس اونتر او و بريم كنسميوها رو. Rho. Donc rho c'est quoi? Rho c'est une distance enfin هي égale OM'. Alors rho هو nombre positif entre 0 et plus l'infini. يعني m تقدر تبدا هنا في اختصار هي واحد المسافة. Alors rho supérieur ou égal 0. ثم في الروبير سيلندريك on va parler sur phi، واحد لونغل سميتها phi، وهاد phi كتكري ليا هذاك الديسك اللي كيكون في التحت. الوغ الا اعتبرت ام هنا ام هنا ام هنا ولا ام هنا ام هنا ام هنا ام هنا، الوغ في نهايه المطاف في كتكون محصوره بين شنو؟ بين 0 و 2 بي. المثال ديالها هو 2 بي. وثم كنلاحظوا ان هنايا الروبير لاكس الاخر اللي بقى ليا هو الزد. خلاص اذا الزد ما كاينش شي مشكل، الزد هو المشترك بين كوردوني كارتيزيان وكوردوني سيلندريك. الا انتبهتوا معايا مزيان لاحظوا نقدر نعتبر هنا كيبان لي بحال شي باب كيدور. تخيلوا معايا باب كيدور بالسلوى. اش كيكري ليا؟ كيكري ليا واحد الاسطوانه. واش مفهوم؟ اذا تخيل معايا في وسط ديك الاسطوانه بوان ام تقدر تحرك الوسط تحرك الجنب في حدود ما تفوتش داك الباب. حنا كنعطيو مثال بسيط باش تفهموا علاش هادشي كلشي، لانه شحال من واحد كيسول بوركوا تو سا، علاش هذا، علاش كنقرا على هادشي؟ تو سامبلومون حيت في ميكانيك دو بوان هي ميكانيك فيزيك كلاسيك، وكنحاولوا نبسطوا الامور باش نقدروا ندرسوا موفمون ديال بوان ماتيريال. ميم سي عندي واحد لوكور اللي هو بليزيور بوان، انا كنجي كنعتبرو بوتي بوان ماتيريال. اون فا بارلي ابخي سور ميكانيك دو سوليد اللي كنخدموا بها الجسم، ما كنعتبروش بوان ماتيريال، كنعتبرو كور وكندرسو. الوغ هنايا ملي شفنا هاد الاشياء ولينا كنعرفوا ان لي كوردوني سيلندريك فيها ثلاثه ديال الاعداد اللي هما غو وفي وزد. هادو هما اللي كيعرفوا ليا لي كوردوني سيلندريك. مي هاد لي كوردوني سيلندريك خاصها لا باز ديالها كبحال كارتيزيان، خصني اي جي كا اكس واي زد، بويسك انا لقيت غو في زد اللي هما ثلاثه الارقام كيتخيروا. حتى هنا خصني نهضر على 3 فيكتور انيتير اللي هما اورو او في زد هي كا، ما غاديش نقول او زد هي كا. هادو هما لي فيكتور انيتير. فين كاينين؟ بيان سير اورو سويفون رو، نعتبرو هو هاد السهم هذا، نجيب امبريم هنا. اذا هذا هو اورو، نديرو بواحد الكولور
باش تشوفوا هاد لي فيكتور اللي غادي مع غو غنسميه اورو. ثم او في شنو هو؟ الا تحركت ليا ام، لاحظوا اعتبروا واحد الديسك عندي في الاسفل، اذا او في هي لا طونجونسيال ديال هاد الديسك، هي هنا او في. وكما حنا شفنا حنايا انه الا عندي دائره وعندي الشعاع ار، شاك طونجونسيال بيربونديكولير على هاد الوانيون هذا، لذلك هاد او في اوتوماتيكيا غادي تكون عموديه مع اورو. واش مفهوم؟ الا هضرنا على لي فيكتور في هذه الحاله غيكون هنا واحد زاويه قائمه. ثم اخيرا ام تقدر تطلع تقدر تهبط سويفون كا، الور كنقولوا كا هو لو فيكتور انيتير تروازيام، وبالتالي هذه هي لا باز اللي كتكري ليا روبير سيلندريك. باش نفهموا اكثر روبير سيلندريك، ايماجيني افيك موا سي باغ اكزومبل سي غو غادي نكمل هنا كنهضر على لي كوردوني. سي غو باغ اكزومبل فاريابل كتحرك في كونستانت، زد كونستانت. ايماجيني معايا ان في هي غو هي اللي كتبدل، يعني هاد المسافه غنمسح هاد الشيء كلشي باش يبان لكم. نعاود نرسم روبير بالزربه. ها انتوما اكس، ها ايكغيك، ها اي، ها جي، هاكا. مزيان. ثم عندي لو بوان ام، وقلنا ان لا بروجيكسيون ديالها هنا سمينا ام بريم، وقلنا ان هنا كاينه واحد او في ام بريم، وقلنا هنا كاينه واحد اورو سويفون غو، وهنا كاينه او في، وبيان سور لونغل في هي ما بين هنا ما بين او اي و او ام بريم. بون تخيلوا معايا ان هاد غو هي اللي كتبدل، وفي كونستانت وزد كونستانت. اشنو كيعني هذا؟ يعني ان لو بوين ام تقدر تكون هنا، تقدر تكون هنا، تقدر تكون هنا، تقدر تكون هنا، يعني كتديبلاصا سويفون هذا، ولكن الزاويه كتبقى كونستانت، وكذلك الاخرى كتبقى حتى هي كونستانت. لا طيب بالعكس، الا كانت عندي هنايا كونستانت وفي هي اللي كتفاريا، تخيلوا معايا هذه هي اللي فاريابل، اشنو غيطرا هنا؟ هاد ام يعني في كتبدل، مره كتكون 30 درجه، 40 درجه، 50 درجه، 60 الى اخره 180، يعني في الاخر كتكري ليا ديسك. يعني لا عبرت هذا هو السيلندر، بوين ام كانت هنا وكانت في هنا، في تبدلات غادي تولي ام هنا، غتولي ام هنا، غتولي ام هنا، غتولي ام هنا، غتولي ام هنا. شنو كيتبدل هنايا؟ كيتبدل لونغل في لو غايون ما كيتبدلش، كذلك المستوى زد ما كيتبدلش، وبالتالي لاكس زد ما كيتبدلش، وفي اختصار لونغل هي اللي كتشونج. ثم واخيرا الا كانت كا فاريابل وهادو كونستون، كنلاحظوا ان ام تقدر تطلع وتقدر تهبط. ملي كنزدي هاد لي كا لي 3 كا كيبان لي انني في نهايه المطاف اش تكري لي سيلندر، لانه يا اما كتحرك ام هكا، يا اما كتحرك هكا، يا اما كتطلع وكتهبط، وبالتالي في هذه الحاله كنهضروا على روبير سيلندريك، لذلك سمي هذا روبير سيلندريك. اجي نهضروا دابا على فيكتور بوزيسيون ديال او ام في روبير سيلندريك. بيان سور حنا الا انتبهنا مزيان كيبان لي او ام ها او ها ام، هي هذه هي او ام. نقدر نديروها بواحد الكولور مختلف، ها هو فوالا هذه هي او ام. لاحظتوا؟ اذا او ام اش كتساوي ليا او ام؟ الا انتبهنا هنايا مزيان كتساوي ليا هذا الفيكتور هذا، غادي نديرو هكا تبعوا معايا، ها هو بليس هذا الفيكتور هذا. شفتوا؟ اذا هذا الفيكتور هذا شنو هو باختصار؟ هو زد كا، وهذا الفيكتور اللي غادي معنا هو غو اورو. الا درنا لوضع حيت بويسك حنا في لاباز سيلندر كنبداو بغو عاد فيها زيد باش للجماليه فقط، غادي نكتبوا او ام ايكال غو اورو، نبداو بها هي الاولى بليس زد كا. اذا في هذه الحاله هذه هي فيكتور بوزيسيون ديال ام في لو روبير سيلندريك. بيان سور الا تذكرنا مزيان في روبير كارتيزيان كنا لقينا ان او ام ايكال اكس اي بليس ايكغيك جي بليس زد كا، هذا في الروبير كارتيزيان. مي في الروبير سيلندريك كاينه غو زائد زد كا. بيان سور هنا ما كيبانش ليا فيه، ما كيبانش ليك الدور ديالو هنا في البدايه في لو فيكتور
بوزيسيون. الا هضرنا على ديبلاسمون اليمونتير، شنو هو الديبلاسمون اليمونتير؟ هو باختصار ان تحركت هي بشويه. في هذه الحاله كنتذكروا جيدا ان لي كوردوني كارتيزيان شنو هما؟ هو في هو كذلك زد. دونك ديبلاسمون اليمونتير نقدروا نسميوه هكا، هو شنو باختصار؟ هو ديرو، هي لا ديريفي بارسيال ديرو اورو اورو بليس عاوتاني لا ديريفي بارسيال ديال في. تخيلوا معايا انه ان تحركت غير بشويه. باش نشرح لكم نفترض، لاحظوا معايا مزيان، ام مثلا نعتبروا ام كاينه هنا، شفتوا تحركت ليا بشويه ولات هنا. اذا في هذه الحاله تحركت بواحد الزاويه ديفي اللي هي صغيره بزاف. حنا الا تذكرنا في الباك كنا عقلنا انه ملي كتكون هذه الزاويه هذه مثلا طيطا كتساوي، وبغيت لاك بغيت هذا القوس هذا شحال كيساوي، كنا كنقولوا هذا القوس كنسميوه اس، كنقولوا ايكال لوغاريون فوا تيتا. صحيح. انا الا بغيت هذا لاك هذا، اذا شنو هو دي في، وهذه المسافه هي غو لهنا، وبالتالي لو كومبوزون الثانيه اش غادي نقولوا؟ غادي نقولوا غو دي في او في، حيت انا بغيت نقول هذه المسافه، وهذه المسافه ما عنديش عليها شي معلومه، ولكن غادي نقول بما ان هذا ارك وهذه هي اونغل بارسيال، في هذه الحاله غادي نقول دي في، وهذا هو الشعاع في هذه الحاله كيتسمى غو دي في سويفون او في. اذا غادي نقول غو دي في سويفون او في، والاخرى باينه كتبقى دي زد بليس دي زد كا. وهذه قليل فاش كتعطى، مي مزيان تعرفوها حيت حنا كنهضروا على ديبلاسمون بارسيال ديال او ام. بيان سيغ حتى هنا كنقولوا دي اكس بليس دي اكغيك دي زد، ما كنتش اشرت ليها في الفيديو السابق. اذا في هذه الحاله هذا هو الروبير سيلندريك. ما تنساوش ان فيكتور بوزيسيون في الروبير سيلندريك هو هذا. ما تنساوش هنا انه غادي نهضروا على بزاف الاشياء على لا فيتاس وعلى لاكسيليراسيون، بويسك هنايا ماشي كي بحال فيكتور، ماشي بحال روبير كارتيزيان. روبير كارتيزيان مولفين ان اي و جي و كا هما فيكس ما كيتحركوش، ولكن هنا غادي نشوفوا حالات مختلفه بالنسبه لاورو كذلك بالنسبه لأو في. ملي غادي نبغيو نلقاو الفيتاس، لو فيكتور دو فيتاس، وكذلك لو فيكتور داكسيليراسيون بالنسبه لو بوين ام فوسط روبير سيلندريك. اذا نتمنى اعزائي انكم تكونوا فهمتوا هذه الفقره. تابعونا في الفيديو القادم ان شاء الله. نتمنى لكم التوفيق والنجاح. دمتم اوفياء. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.